في هاد الحصة سنجيب عن التمرين الثاني ماخذ من ان ايبروف داناليز. حتى التمرين الاول زوين الا بغيتو تخدموه. الوغ عندنا montrer que la suite récurrente suivante est de gaucher. اول شيء on va calculer la limite ديال هاد u n، نبينو انها convergente دونك ومن بعد غنستنتجو انها دو غوشي، نبينو كذلك انها دو غوشي. قلنا u1 كيساوي لنا واحد، سي اون سويت بعدا ريكورونت، u n زائد واحد كتساوي لنا لا راسين ديال u n او كاري زائد واحد على 2 n. on va calculer la limite ديال u n. عندنا بعدا un زائد واحد تساوي لا راسين ديال un او كاري زائد واحد على 2 أس n. يعني un زائد واحد او كاري شنو غتعطيني؟ خصني نرفع او كاري باش نعرف نشوف un زائد شنو. دونك ستعطيني un او كاري زائد واحد على 2 الكل أس n. ناخد هاد النتيجة هادي، انا باغي ننطلق من un. دونك un او كاري غتكون كتساوي un موان زان او كاري زائد واحد على 2 أس n موان زان. وحنا ماشيين دونك هنا un موان زان او كاري غتكون كتساوي un موان دو او كاري زائد واحد على 2 أس n موان دو. جا غادي حتى ل u2، وانا غنزيد نزل مثلا u2 ستجد انها تساوي u1 زائد واحد على 2 أس واحد هي واحد على 2. دونك نجمع الأطراف طرفان بطرف. إذا جمعنا الأطراف بطرف ستحدث اختزالات، مثلا هاد ان موان زان او كاري غتختزل مع هادي غتختزل مع وحدة غتجي من بعد منها u2. غتكون عندك هنا هادي u2 او كاري، عفوا هنا غتكون عندك u3 او كاري كتساوي u2 او كاري زائد واحد على 2 او كاري. دونك هادي غتختزل كديك معا. شنو غيبقى لك؟ غتبقى un مع هاد un. دونك غتبقى عندنا un إلا جمعنا الأطراف طرفان بطرف un أو كاري تساوي لنا un هي واحد زائد هاد لي تيرم ما غيتختزلوش، غتختزل فقط الأطراف اللي منا ومنا. إذن واحد على 2 زائد غتكون هنا واحد على 2 أو كاري زائد هي مشى جوسكا هنايا واحد على 2 أس n موان زان، واحد على 2 أس n موان زان. دونك هادي وجدنا أن un أو كاري سي اون سويت جيومتريك. دونك شنو غتساوي لنا؟ الحد الأول واحد مضروبة في لا غيزون ديالها الأساس ديالها اللي هي دونك واحد ناقص لا غيزون واحد على 2 أس n موان زان. غتكون عندك أس n موان زان، هادي واحد هي واحد على 2 أس زيرو، دونك موان زيرو زائد واحد دونك غتعطيك أس n على واحد ناقص واحد على 2. المهم غتكون كتساوي هاد تعطيني واحد على 2 نطلع بها لهنايا كتساوي 2 ناقص واحد على 2 أس n موان زان. ومنه ف un غتكون كتساوي un بعدا لي تيرم تاوعها راه بوزيتيف، سون توس بوزيتيف. دونك un فهي تساوي لا راسين ديال 2 moins 1 sur 2 le tout à la puissance n moins 1. Donc limite quand n tend vers plus l'infini ديال هاد عفوا نكتبها هنايا limite quand n tend vers plus l'infini ديال un غتعطيني لا راسين دو لأن التعبير واحد على 2 أس n moins 1 غيعطيني الصفر محصور ما بين 0 و 1. واحد على 2 محصور ما بين. دونك وجدنا limite quand n tend vers plus l'infini de n est égal à la racine de 2. Donc la suite c'est une suite convergente. On pose L هو la racine de 2. Donc d'après la définition d'une suite convergente يعني هي مهما يكون إبسلون أكبر قطعة من 0
فإنه يوجد واحد grand N ينتمي إلى N tel que مهما يكون N أكبر أو هذا أو يساوي هذا N أكبر من هذا N، فإن UN موان ال هاد لا ليميت نتاعها غتكون أصغر. غنختار مثلا في هاد الحالة إبسيلون سيغ دو غنحتاج. دونك الفكرة هي كالآتي، كيفاش غنبين بأنها سيت اون سويت دو غوشي. الوغ نفس الشيء غيكون عندي هنايا UN موان ال أصغر مقطع من إبسيلون لكل N. بالتالي كذلك مهما يكون إبسيلون أكبر قطعة من زيرو، فغيكون عندي كذلك مهما يكون M أكبر من هاد N غيكون عندي كذلك UM موان L أصغر قطعة من إبسيلون سيغ دو. ألوغ قلنا دونك باش نبين بأنها سيت اون سويت دو غوشي خص يكون عندي مهما يكون إبسيلون أكبر قطعة من زيرو، ومهما يكون N و M من N تيل كو بحيث مهما يكون N و M كبر من هاد N، فإن خصني نلقى UM موان UN أصغر قطعة من إبسيلون. هذه هي. لذلك عندي أنا UN موان L أصغر قطعة من إبسيلون سيغ دو. دونك شنو غندير؟ عندي لا فالور أبسولو ديال UM موان UN تساوي، دونك كيما شفنا نفس الفكرة اللي شفنا في أمثلة سابقة. دونك باش نستغل هذه يعني غنضيف هاد L ونطرحها موان L بلس L موان UN. دونك هذه فهي أصغر أو تساوي، دونك نستعمل الآن لينيغاليتي تريونغولير UM موان L بلس لا فالور أبسولو ديال L موان UN اللي هي لا فالور كتساوي لنا UM موان L بلس عندي هنا UN موان L. دونك قواعد لا فالور أبسولي ديال إكس موان إكغيك كتساوي لا فالور أبسولي ديال إكغيك موان إكس. دونك هذه ومنه دونك دابخي مهما يكون N و M قلنا من N تيل كو N، دونك مهما يكون إبسيلون أكبر قطعة من زيرو تيل كو N و M أكبر من هاد N. هادي دونك غتكون عندي أصغر قطعة هادي كما قلنا UM موان L بيناها أن أصغر قطعة من إبسيلون سيغ دو. هادي كذلك بيناها لكل M و N أكبر من هاد غرونت N اللي عندنا هاد UN كونفيرجونت. دونك كذلك هادي كذلك صغر من إبسيلون سيغ دو اللي هو إبسيلون. دونك ومنه فمهما يكون إبسيلون أكبر قطعة من زيرو فإنه يوجد واحد غرونت N ينتمي إلى N تيل كو مهما يكون N و M من N avec N و M أكبر من هاد غرونت N، فإن UM موان UN وجدناها أصغر من إبسيلون. دونك هاد لا سويت سيت اون سويت، دونك لا سويت est une suite de Cauchy est une suite de Cauchy. إذا شكرا لكم على المتابعة، نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.